أهل البحرين، يا بحرين يا بحرين، شلونكم؟ كنتوا تدرون اللي بجواز البحريني تقدرون تسافرون بدون تأشيرة إلى 49 دولة؟ وإذا بهاللحظة اللي أنتم قاعد تشوفون الفيديو ما صايرات أكثر. هذا الفيديو مسجله أنا بسنة 2024، يعني هيك بشهر يجوز 9 10، فيمكن أكثر صايرات الوجهات، بس أنتم بدون تأشيرة يا البحرينيين، بدون تأشيرة تقدرون تسافرون إلى 49 دولة، ومنهن أوكرانيا، أردن، الإمارات، الفلبين، المغرب، الكويت، تايلاند، تركيا، تونس، جورجيا، بعد وين، سلطنة عمان، سنغافورة، صربيا، قطر، طاجكستان، قرغيزستان، كازاخستان، كوريا الجنوبية، ماليزيا، ولبنان، ومصر. هنيالكم يابا، هنيالكم. هونغ كونغ، البحرين يا البحرين. والتأشيرة عند الوصول، انتم تقدرون تروحون ل 34 دولة، وبالمطار تاخذون التأشيرة مالتهم. فمنهم اندونيسيا، المالديف، هذني اللي انا معجب بيهن، توفالو، تنزانيا، جيبوتي، رواندا، جزر القمر، سريلانكا، سيشيل، لاوس، ماكاو، كمبوديا، مدغشقر، ونيبال. وجهات ولا أروع، يعني أكو أحلى من هيك شي. 34 دولة عند الوصول، هنيالكم يابا. وتصريح السفر الإلكتروني عندكم أربع دول، منهن بريطانيا، باكستان، كينيا، ونيوزيلندا. وال ETA شنو؟ قلت لكم بالفيديوهات السابقة، بس هم اعيدها لكم. ال ETA هو تصريح سفر الكتروني، نوع وثيقة، يعني الدولة اللي تردون ترحوا لها تريد تطلع عليكم اللي انتم شنو القابلية اللي عندكم، يعني تقدرون تكونون نفسكم هناك، لا، فما تحتاجون تأشيرة، يعني انتم معفيين عن الفيزا، بس تحتاجون تصريح سفر الكتروني. وهذا اسهل شيء، تروحون على الموقع وتكتبون وتودوا لهم الاشياء اللي يردوهن، المعلومات، وتاخذون هاي التصريح. خلينا نشوف الدول اللي تقدرون ترحوا لها بتأشيرة إلكترونية. أهل البحرين يا حلوين، ال e-visa تقدرون تاخذوها ال 27 وجهة، منها إيران، أستراليا، أوغندا، بنين، بوتان، تايوان، روسيا، عندكم كولومبيا، ليبيا، فيتنام. هاي كلها بتأشيرة إلكترونية. كافي ترحون على المواقع مالتها وتقدمون على التأشيرة وتنطوهم المعلومات وتدفعون المبلغ، واخذ البطاقة وروحوا لهاي السفرة، وهنيئا لكم. والدول اللي تحتاجوها على، يعني تحتاجون التأشيرة عادية للسفر لها، هي 115 دولة، والدول هم براحة ينطوكم اياهن، يعني ما اعتقد اللي يصعبون الامر عليكم. فجوازكم من الجوازات القوية يا اهل البحرين، وهنيالكم واستانسوا بي. واذا حابين تبدون رحلات قوية وحلوة، هسه وقتها، هسه بعد تدرون جوازكم وين يوديكم وكم وجهه، ومو قليله. خل اعيدها لكم، الوجهات اللي تقدرون ترحون بدون تأشيرة هن 49 دولة، وعند الوصول 34 دولة، وعندكم اربع دول ب ETA تصريح سفر الالكتروني وتاشيره الالكترونية 27 دولة، و115 دولة تقدرون ترحوا لها بتاشيره عاديه، يعني ترحون للسفاره وتقدمون وتاخذوها. شنو احسن من هذا؟ يا اهل البحرين فدوه. اذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسون ال like والاشتراك، وانتظروني بفيديو جديد راح نشوف الجوازات العربية وين تاخذنا. الفيديو الجاي راح نتعرف على جواز جديد. أحبكم.